إذا انتقل شخص من مستوى سطح البحر إلى قمة مرتفعات إيفرست ستسوء الأمور سريعا. على مرتفع يبلغ 8848 مترا يقدر الضغط الجوي بحوالي 33% من مستوى سطح البحر، وهذا يعني أن كمية الأكسجين في الجو قليلة بشكل ملحوظ، وهذا يعني أن الشخص سوف يختنق في حدود دقيقة واحدة. رغم ذلك فإن الأشخاص الذين يؤدون هذه الرحلة على مدار شهر يرجح بقاؤهم على قيد الحياة عند هذا المرتفع لمدة ساعات. فماذا يحدث لأجسامنا في شهر واحد فقط بحيث نستطيع التوافق مع هذا المرتفع الشاهق؟ لنتخيل أنك واحدا من 5.8 مليون نسمة يعيشون على مقربة قليلة من 500 متر فوق سطح البحر. حين تأخذ نفسك عند هذا المرتفع تمتلئ رئتاك بخليط من عدد من الغازات والمركبات الأخرى تعتبر جزيئات الأكسجين هي الأهم بينها، التي يحتاجها الهيموغلوبين في خلايا الدم الحمراء، ويدور من ثم الدم في أنحاء جسمك ناقلا الكمية المناسبة للأكسجين إلى جميع خلايا الجسم. وبينما يزداد المرتفع يحتد الهواء وتظل نسبة كل مركب كما هي في الطبقة العليا من الأتموسفير، لكن في النهاية ستظل نسبة الأكسجين التي تمتصها أجسامنا قليلة. ولو أنك ارتقيت إلى مرتفع يزيد عن 2500 متر سيؤدي نقص الأكسجين إلى نوع من أمراض المرتفعات يعرف ب IMS أو داء المرتفعات الحاد، ويتسبب في صداع وإعياء وغثيان. لحسن الحظ يحدث ال IMS فقط عند الارتقاء بسرعة كبيرة، لأن لدى أجسامنا طرق عديدة للتكيف مع المرتفعات الشاهقة، فخلال دقائق بل حتى ثوان من الوصول إلى مرتفعات من 1500 متر تستشعر المستقبلات السباتية الكيميائية في العنق قلة ضغط الأكسجين في الجسم، مما يقدح زناد الاستجابة بزيادة وتعميق معدل عملية التنفس لتعويض قلة الأكسجين، وتزداد كذلك ضربات القلب، كما ينكمش القلب أكثر لزيادة ضخ الدم مع كل نبضة، فيتحرك الدم المؤكسد سريعا في أنحاء الجسم. كل هذه التغييرات تحدث بسرعة، وبفرض أنك تماديت في الصعود سيزداد اضطرادا معدل نبضات القلب والتنفس، لكنك لو بقيت على هذه المرتفعات لعدة أسابيع فسوف تجني حصاد التكيف الطويل الأمد. خلال الأيام القليلة الأولى على ارتفاع 1500 متر سيأخذ معدل بلازما الدم في التناقص بينما يزيد تركيز الهيموغلوبين، وخلال الأسابيع التالية ستتواصل معدلات الهيموغلوبين في زيادة ما يتيح للدم أن يحمل نسبة أكبر من الأكسجين لكل لتر من الدم، وبالتوازي مع معدل ضربات القلب زائد، فمعدلات هيموغلوبين الدم الجديدة ستوزع الأكسجين في جميع أنحاء الجسم وبنفس المعدل الذي سيضخ به الدم مع كل نبضة قلبية، يمكن عودته مرة أخرى للمستوى الطبيعي في توقيت متزامن. يزيد معدل التنفس بشكل إضافي في عملية تسمى التأقلم التنفسي. بعد هذه الأسابيع القليلة من التأقلم الممتد يجري الجسم تغييرات ملحوظة حتى للتسلق إلى مستويات أعلى. رغم ذلك فسيكون عليك قضاء وقت إضافي للتأقلم باستمرار، وحتى العودة إلى مستويات أقل ارتفاعا للاستشفاء قبل الصعود مجددا. ولأن قمة إيفرست ليست فقط عالية بل إنها القمة الأعلى على كوكب الأرض، وأجسامنا على ارتفاع 3500 متر تكون تحت ضغط كبير وتمتد الشرايين والأوردة لتسريع تدفق الدم، لكن الأوعية الدموية الأقل حجما ويطلق عليها الشعيرات الدموية تظل على حجمها، بمقدور هذا الضغط المتزايد أن يضعف الأوعية الدموية وتحدث تسربا ليتراكم السائل في الدماغ. نفس الحالة يمكن حدوثها في الرئتين عندما تتسبب قلة الأكسجين في تقلص الأوعية الدموية ليؤدي إلى ضعف الأوعية الدموية وتراكم السائل. هاتان الحالتان المعروفتان ب HSAA و HABA تواليا نادرة الحدوث، لكن بمقدورهما تهديد الحياة ما لم يحدث هناك تدخل عاجل. وبعض من أهل التبت وأمريكا الشمالية الذين ينحدرون من عائلات لهم تاريخ في الحياة على المرتفعات لهم صفات وراثية تأتي بهم عن أمراض المرتفعات، لكنهم لا يمتلكون مناعة إزاء هذه الأوضاع الأكثر حدة. ورغم هذه المخاطر أثبت المتسلقون على مدار القرن المنصرم أن الإنسان قادر على الصعود لأعلى مما قدر العلماء متغلبين على حدود أجسامهم. فقد أعاد هؤلاء المتسلقون تعريف ما يمكن للبشرية أن تتكيف معه. إلى اللقاء.